بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله. اليوم جبت لكم حاجة خفيفة وبنينة وفيسع فيسع تحضر. جبت لكم اليوم المقروض الأبيض اللي يطيب في ال four مش بالقليان، كما تعرفوا الناس كلها في أزمة متاع زيت، donc جبت لكم حاجة فيسع فيسع تحضر وبنينة على الآخر. بأبسط المكونات تنجموا تعملوا dessert حلو وبنين برشا. هذه هي l'hachoir متاعنا باش نعملوا في l'hachoir متاعنا نبسسوه. خذينا لا اله الا الله حكاية 150 غرام اللي عندك في الدار، حتى ما عندك زبدة خلط زبدة وزيت، ما عندك زبدة حط زيت صافي، المهم تعمل حاجة بنينه. باهي، عندنا حكاية 150 غرام زبدة هنا مارغرينه، وعندنا حكاية 300 ديما شطر الفارينه ناخذوها زبده، وعندنا شوية تمر لهنا. التمر هذايا لا اله الا الله فوحنا بشوية جلجلان، شوية قرفه، شوية قشور برتقال، ونعجنوه بشوية ماء. البنات راهو كي تعجنوه بالماء ما تجيش المقروضه شايحه من داخل، كي تعملوه بالزيت راهي ال pâte نتاع المقروض ما تلصقش في العجينه. بعد كي تقليت ولا طيبها تبدا كل بلاصة في كل واحدة في بلاصه. donc تعجنوه بالماء تجيكم طرية وراويه الكعبة من داخل وبنينه. bon، وخذينا شوية خميره مرطبات وقرصه هكا بصوابعكم ملح. نتوكلوا على الله، ناخذوا الفارينه متاعنا نحطوها في l'hachoir، وناخذوا الزبدة متاعنا. وما نفكركم زاده ما باش ما ننساش، عندي كاس ماء يبرد في ال congélateur، لازمها تتبسس بالماء البارد. الماء البارد علاش؟ باش يطيب à blanc ما يحمرش ال pâte، تطيب في معناها بالقدا وتجي بيضة ما تجيش حمراء. شفتوها المكونات بسيطة على الاخر، انصحكم تجربوها راهو بنين برشا. وشحورنا بالطبيعة على الغاز يطيب. الشحور ناخذو كيل الماء عليها الكيل السكر، كيما الماء كيما السكر، ونحطو شطيرة قارص متاع ليمون كما يقولوا بعض الاخوات، ونحطو على الغاز يغلي. توا باش نعملوه ضربة وقص، ضربة وقص لتتبس العجينة متاعنا. نحطو الاشوار متاعنا، بسم الله. لين الفرينة تشرب الزبدة تولي pâte sablée مبسسة تبدا. شوفوها نطلعوا عليها ونشوفوها شفناها كيفاش ولات. نزيدوها ضريبة أخرى، تجيني معرفة. نهبطوا الأجناب منا ومنا ونعاودو نعملوها ضريبة أخرى بال hachoir. كملوا ضربة وقص، ضربة وقص، نعاودو نشوفوها. ال hachoir هذه راهي باهية برشا الحق وتعين برشا في الدار. كنت تحبوا تو نقول لكم منين شريتها في ال story نتاع الفيسبوك. توا نجيبو كاس الماء اللي حطيناه يبرد في ال congélateur. هذا هي كاس الماء نتاعنا، بالطبيعة مانيش باش نستعملو الكل، راهو نحطو بنكيته هكا ونتفقدو. شوفوها بالصوابعنا. شفتوا العجينة كيفاش ولات محلاها مبسسة وباهية. توا c'est bon يزي كهو. قصوا ال hachoir نتاعنا، نحيوها، نحو ال lamettes نتاعنا، نردو بالنا في غسيل هذه خاطر ماضية برشا. ونلمو عجينتنا بالأصابع هكا نعملوها، نلموها juste لمان هكا هو، لا نعجنوها ولا حتى شيء. نلمو هكا بالاصابع ونحطوه على الرخامه نتاعنا، وبعد هيك لنا لقاء اخر. البنات هذا التمر نتاعنا عملنا des bâtonnets هكا نحضروه، وهذه العجينة نتاعنا كما شفتوا كما كنا نقدو فيها. تو باش ناخذوا بالطريف بالعجينه كيف من هكا، ونلموها ديما بالسليفان باش ما تشيحش، وناخذوا عجينتنا ساهله مسهلة. تحبوا الكعبة كبيرة تحبوها صغيرة انتوما وكيفكم، كيف ما تحبوا تقدوا تقدوا. ناخذوا التمر متاعنا نحطوه هكا على قد العجينة متاعنا، نزلوا عليه بالسياسة هكا. نهزو العجينه نتاعنا جات ما شاء الله. نبداو نلمو فيها بالتمر بالسياسة بالسياسة حتى لين ندخلوها في العجينة الكل. بعد ما ندخلوها في العجينة نشدو هكا بصبيبعاتنا ونحنا نلمو في العجينة متاعنا. شوفوا ما سهلها البنات، سهلة على الاخر، و dessert بنين ونظيف وحاجة بنينة على الاخر. نمشيو ونجيو هكا. البنات حاجة أخرى، كي نجيو نحلو ال bouleau متاعنا ما نعملوش هكا هكا، ريت قص صوابعنا محلولة هكا، ونحنا نمشيو ها هكا، نمشيو ونجيو ها الطول والعرض نتاع الكعبة اللي تحبوا عليه. هاوي توا ناخدو الطبق متاعنا نحضروه، نحطو فيه cuisson. اللي ما عندهاش تعمل مسحة زيت، اللي ما عندهاش ترش رشه فرينه، راهي هكا ديما سهل. ناخذ زوج صوابع هكا، ناخذ بزوج صوابع ونقص بين صوابعاتنا. شوف تمشي زوج صوابع وتقص. تحبوا كعبه كبيرة عملوا انتم وكيفكم، انا باش نعملو صغير هكا. تمشيو باثنين، بسم الله، باثنين. شوفوا كل كعبه محلاه، وراهو بنين ويجيكم هشوش هشوش هشوش، يهبل مع القهوة. ان شاء الله تجربوه البنات. حطوه نكملوا طبقنا الكل وبعديك نحضروا ال four نتاعنا، خاطر كان باش نحضروا ال four تبداو مازلتو ما كملتوش، donc لازم نكملوا الطبق نعبيوه الكل. وبعديك نحطوا العجينة اللي تفضل هكا بالتمر، ماذا بينا نحيوه هكا بالسياسة ونخلو تمرنا هذاك نزيدو نعاودو نستعملوه من جديد ونكملو هكاكا طريقتنا. ديما ناخذو بشوية العجينة، نقصو بالسكينة، نلفو العجينة في السوليفان ونعاودو نخدمو من جديد هكاكا هكاكا حتى لين نكملو الطبيقه نتاعنا وتكمل عجينتنا. باهي تو هذا البنات مقروض نحضر، نستناو كان باش نحطوه في ال four هكا هاو. باهي البنات توا فورنا سخنت، نحطو طبخنا على درجة هكاكا حكاية 170 درجة، ونرجع ديما نقول ديما كل وحدة وال four نتاعها تعرف كيفاش طيب فيها. نحطو حكاية هكاكا ربع ساعة هكاكا maximum، وديما عينا عليه خاطر لازم يطيب à blanc. باهي توا البنات هذا طبقنا خرجناه من ال four توا، مش توا لما حلا بكري شوية، خليناه يبرد شوية. وتوا باش نشحروه، ما نشحروهوش البنات وهو سخون، راهو الزبدة ما عادش تلقوا مقروض ولا الكل هو فتات. déjà هاو باش نوريكم. شوف شوف شفتوا كيفاش مبس، بالرغم هو برد راه هاوي ال pâte ما شاء الله، وما نحكي لكمش ان شاء الله تجربوها على كل. باهي خليناه يبرد شوية. وهذا الشحور نتاعنا زاد ما نخلوهوش يبدا ثقيل، نخلوه هكا متوسط خفيف شوية، خاطر الكعبة sensible هي، فهمتوا؟ اذا كان يجي عاقد برشا وتحط عليه الكعبة تنزل باش تشحر ما كيف كيف تتفتفت، donc خلوه هو يبرد شوية. وهذا شحورنا دافي دوبلاش باش ناخذو تويكا مقروض نشحروه كما نشحر المقروض العادي، خلوه هكا شوية يشرب، نحطه بشوية بشوية ونشحره. خلوه هكا دقائق في الشحور، ومن بعديك نخرجوا. نخرجوا كعباتنا تويكا. بالسياسة ونزيدو نعاودو كما عملنا المرة الأولى، نحطو نشحرو هكا بالسياسة بالسياسة، ونحاولو ما نكسروش الكعب نتاعنا، خاطر كيما سبق وقلت لكم راهو ياسر هشوش على الاخر. خلوه هكايا يشرب طريف الشحور، نعاودو نخرجو هكاكا حتى نكملو الكمية نتاعنا. باهي البنات، هذايا مقرونة تو في صحن التقديم. نجمو نزيدو نعملو هكا filet متاع sirop عليه باش تبدا تلمع الكعبة قبل ما تقدموه في السهرية. وما ننساوش رشة الجلجلان متاعنا. تاكلوا صحة وبالشفاء، ان شاء الله تجربوه، وما تنساوش الاشتراك في القناة متاعي. وكان عندكم آراء واقتراحات ماذا بيا تنوروني، وبارك الله فيكم، وشهية طيبة للجميع.